بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة أم الأفكار. الفيديو تاع اليوم راح يكون على الجزء الثاني من المشتريات بعد ما شفنا الجزء الأول في السمانة اللي فاتت. نطلب منكم إلى عجبكم الفيديو تبارطاجيو، واللي مازال ما اشتركش يشترك فضلا لا أمرا، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. بسم الله على بركة الله. عندنا هاد les moules يديروا 5000 بجراح، هذو تاع ال flan نقدروا ندخلوهم لل four، ال flan pâtissier ولا les gratins، ولا حتى نديروا فيهم ال flan العادي في الفريجيدير. انا شريت 6 ب30,000. هاد les bols تاع الشوربة شريتهم من الجرف 13,000 الواحد يديروا، كاين في ال bleu وفي ال rose. هاد les couleurs برك اللي عنده. انا شريت 6، 3 في ال rose و3 في ال bleu. عندنا هاد les plateaux شريتهم من الجرف يديروا 25,000 الواحد، تاع الكاطو ولا تاع les salés. هذا في ال gris وهذا في ال marron. كاين هذا اللي نقطعوا به البيض يدير 10,000، فيه 3 مواس. كاين هذا الشكل وهذا واخيرا هذا. عندنا هذا البلاطو تاع البيتزا، هذا يدير 35,000. déjà راني طيبت فيه البيتزا ودرت بها فيديو. عندنا هذا ال panier تاع الخبز، هذا بجراح يدير 35,000. الجزء اللي بقى خاص بالبلاستيك، شريت بعض المنظمات الفريجيدير، وكاين des boîtes اللي نستحقهم في الكوزينة. كاين هاد les boîtes يجو série فيها 3. كاين 3 les boîtes، هذو يديروا 20,000 بالجراح تاع الترك. انا عجبوني، يبانو bien finis. كاين فيهم les couleurs. هاد la boîte rose هي la couleur المخيره. عندنا هاد la boîte كيف كيف تاع الترك، نديرو فيهم الكاك ولا la pâtisserie ولا حتى الكاطو. هاي كيفاش تحل، هذه دير 25,000 في باب جراح. كاين هاد la boîte عندها هكذا اليد، هذه تاع الحبوب، نحطو فيها العدس، اللوبيا، نحطو فيها الحميصه، والداخل فيها هاد الشبكة لهنا باش كي نحطو فيها الحبوب الا كاين حاشاكم الحجر ولا حيحبط من التحت. هادو ديروا 25,000 في باب جراح. عندنا هاد ال porte-pots يديروا فيهم les vases تاع النوار باش ما يقطروش، و même temps حاجة شابه، يدير 12,000 في باب جراح. انا شريت واحد parce que نستحقو في الكوزينة، او هكذا كديكور فقط. كاين بعض المشتركات كانوا طلبوا مني باش نصور لهم فيديو تاع البلاستيك. انا اولا نحييهم، وثانيا اليوم قدمت لهم جزء من مشترياتي البلاستيكية، وفي الايامات الجاية ان شاء الله راح نوعدهم باش نصور لهم في les magasins. عندنا هذه اللي قطروا فيها سلاطه، هذه 28,000 في باب جراح. انا كنت محتاجتها في الكوزينة، كانت خاصتني، على هذه اللي شريتها. كاين هاد المنظمات يقطروا فيهم الخضرة والفاكهه كي يغسلوها. انا شريت زوج يديروا 15,000 في باب جراح، ونقدروا نستعملوهم في الفريجيدير الا كان عندنا l'espace. عندنا هاد المنظمات تاع الفريجيدير كما راكم تشوفوا هنايا في l'image، هادو يديروا 10,000 الوحدة. شريت انا زوج منهم، بما انه نستحق اكثر الايامات الجاية ان شاء الله راح نزيد نشري منهم. وفي الاخير كاين هاد المنظمات يديروا 20,000، جايين في ال noir والغطا تاعهم في ال blanc. شريتهم spécialement باش ندير فيهم دوزان تاع الحلوة. ان شاء الله يكون عجبكم الجزء الثاني من المشتريات. نطلب منكم دعموا القناة، اللي ما اشتركتش تشترك، وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.